Iraq.com. ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ رجع اهينوا على عيري اللي يرضى والما يرضى، واللي يحاول يصير محامي كل ما على عرض. اسلوبكم ماشي للنقصان كالخشب ما كنت الارض، وبنظركم خلقية قديمة جدا من قرضه. متعجبين نازل اسب بجسمه يا ولد الكحبه، كاب انتهت مرحلة النغز خلص من هاللحظة. عرفتكم شو تريدون وثبتوا لي كلكم مرضى، شفتوني جمع الكل استغلال صارت الشغلة. يجي يحكي لي بالفن وفن تهزأ راح اتدمر، وقبل لا يتهزأ اصلا كانت مرحلة الحظر. مضروب بكروس على اسمه ما حد يحترمه من البشر، عايش ويا نفس اللحظة صالح بس بده الشهرة. فهمت القصد ها اعتقد وصلت الفكرة، يعني لم اغراضك يلا وكافي انت تطلع برا. حط ببالك بابا مو كل مرة راح تسلم الجرة، اذا جيت تشمر ثاني راح اهينك بالقدامه. ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ واحد حاسب نفسه شيء ومفكر حاله مو هو وهو ولا شيء، اذا نزل وحده دون الجروب كلامه كل ينعاد وغناء بنفس الاسلوب، وتتكلم عن اخطاء ما تخلص فيه العيوب. تحت الراعه بحكي بكيفي واللي يعجبني راح اقوله، واللي براس امه خير خليه يطلع لي بعرضه وطوله. خلني اجرب اهاناتي وخلي يشوف مني صوله، هسه اتكلم من خلفي هاي الحالة ما مقبولة. تدعي سلاحك المايك تطلع واجهني بسلاحك، بس خايف راني عليك لا تروح تضيع شبابك، لكن تدري ما فيك خير وتخاف تواجه خصومك. تضرب لحظة اقدر اشرك اخليك تلعن يومك، كلش وقت راح اتوب من هذا اسلوبك الخارة. يا اخي حتى زيتي صعد وانت ظل ترجع لي ورا، كل اختلاف بيني وبينك راح اقول لك شي يا ارعن، لما كنت المايك برجوله مو مثل الحرمة تحن. ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ اسامينا احنا من ذهب يعني تاج على الراس، واذا حاولت تندم اسمك بالرجل ينداس. بلا سبه شخصية متلازقين يفهموا قصدي، لا اللسان ولا العلان وعلى اللقب جدوى جدي. عبالك كل شي باللغة يابا خل واحد يفهمه، ولا اقولكم هذا الجلب يسكت بس ذبوله عمه. يجي اصلا داخل زايد برا بلا يجيبوا له ولد مقضيها كذب بكذب عايش احنا فيلم هندي. سويت هيجي اشتغل هيجي اني هيجي لون، ومن ترجع الدقق يطلع 97 بمبوني. القذاره عنده هواية كل 6 اشهر يلا يسبح طوابق مبنية فوقه، من تشوف تقول زلطح. واذا تسمعه مرة يغني حرام وتقول كلب ينبح، يكيف واحد يهينه عنده عرس كل الشفرة. بس قبل لا يخلص انت سمعوا هاي الملاحظة، نهاية فكركم على ايدي والله لا قلب اقلبه. ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ ليش ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ رجع اهينوا على عيري اللي يرضى والما يرضى، واللي يحاول يصير محامي كل ما على عرض. اسلوبكم ماشي للنقصان كالخشب ما كنت الارض، وبنظركم خلقية قديمة جدا من قرضه. متعجبين نازل اسب بجسمه يا ولد الكحبه، كاب انتهت مرحلة النغز خلص من هاللحظة. عرفتكم شو تريدون وثبتوا لي كلكم مرضى، شفتوني جمع الكل استغلال صارت الشغلة. يجي يحكي لي بالفن وفن تهزأ راح اتدمر، وقبل لا يتهزأ اصلا كانت مرحلة الحظر. مضروب بكروس على اسمه ما حد يحترمه من البشر، عايش ويا نفس اللحظة صالح بس بده الشهرة. فهمت القصد ها اعتقد وصلت الفكرة، يعني لم اغراضك يلا وكافي انت تطلع برا. حط ببالك بابا مو كل مرة راح تسلم الجرة، اذا جيت تشمر ثاني راح اهينك بالقدامه. ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين منا وسكتوا، اطفال وما بلغتوا، وين تنهزمون وين؟ ليش خايفين من عدنا انتو، خايفين.